انا فهموني برك كيفاش خروف تاع رومانيا ولا تاع اسبانيا يركب البابور ويقطع البحور ويعقب على التضاريس هذوك الكل ويلحق لهنا ويخلص الفاتورة تاع الديوانه ويخلص transport ويجي beau gosse، يجي beau gosse، تحسب دايرين له كيراتين، تحسب دايرين له كيراتين وبقرونو ب 4 ملايين و 5 ملايين. والخروف تاعنا اللي عايش ماكل الملح تاع الدار وكل ماكل تاع الملح تاعنا، يعني نخليو له خبز اليابس. احنا ما نطيشوش خبز اليابس، نقولوا خافوا من ربي، نقولوا خسارة وربي يقطع علينا النعمه، نحطوا لهم برا باش يلقاوه واجد. وعلى الاخر يبيعون الخروف ب 12 مليون. قال لك حاجة خرفاننا اللحم تاعهم يزيد في العمر ويزيد في الذاكرة وفي الذكاء وينحي l'anémie ويزيد في الحديد. خرفانه ماهوش مليح تاع رومانيا، قال لك اللحم مش مليح، كيما حكاية الدوبلو، قال الدوبلو مش مليح، ومن بعد كي قاموا كل يشريو فيه، ومن بعد طوموبيل symbole قالوا بدات تتقلب وكل ولاو متقاتلين عليها. هكذا الحاجة اللي يجيبها مرة يعيبوها مش مليح. لا لا مليح، عندهم الامطار ياكل غير الحشيش. انا شنو ثم عندهم دول مائية كل يوم تصب لهم مطر وياكل غير الحشيش، لحم ودانون وشعره رطب تحسب دايرين له الكيراتين. ومن بعد كي يجي يقول لك يا انا خاطي العلف غالي والسمسار هو اللي يدير هو اللي يطلع سوق. علاه تا غابين يحشى لك السمسار؟ لا هو يجي في دقيقة 90 بلاطاي يشري عليك جملة.